اليوم بشرح جزئين من مكونات ال RPD، الميجر كونكتور والماينر كونكتور. هذه صورة توضح شكل ال RPD. عندنا one side و two side. الميجر كونكتور هو اللي يوصل ال two side مع بعض، فهذا هو عندنا الميجر كونكتور اللي يوصل ال one side مع ال other side. الماينر كونكتور هو هذا. بالنسبة حق الماينر كونكتور هو الجزء المعدني اللي يوصل الدايركت ريتينر اللي عليه كلاسبات مع ال other part of. هذه انواع الماكسيلري ميجر كونكتور. عندنا الباليتال بار، باليتال ستريب، انتيريور بوستيريور باليتال بار، بورسيو. كل نوع له استخدامات وله مميزات وعيوب، لكن بالغالب احنا اما نستخدم الباليتال ستراب او الهورشو اذا عندنا يعني، او اذا احنا محتاجين يعني مور ريتنشن نستخدم الانترو بوستيريور باليتال ستراب او كومبليت بليت. هذا جدول يلخص يعني الميجر كونكتور مع الكونديشن اللي نستخدمه فيها. وايد. بالنسبة حق المانديبلر ميجر كونكتور، اللينجوال بار يعتبر شوية ضعيف ومحتاجين انه يكون عندنا الفيستيبيول مينيموم ديبث 8 مللي. اللينجوال بليت هو اللي يوفر لنا الموست ريتنشن، زين، وحتى لو كان عندنا يعني مال موبيليتي ممكن نستخدمه. فدور الماينر كونكتور انه يوصل لنا كل الاجزاء مع بعض، فيوفر لنا الدايركت ريتينر مع الميجر كونكتور، يوصل لنا البيز مع الميجر كونكتور.